في هذه التغطية المباشرة من قناة الرافدين ليوميات انتفاضة تشرين، حيث خرج العراقيون يوم أمس في تظاهرات سلمية في بغداد وعدد من المدن العراقية. وطن حر، وطن حر، نريد العراق إلى هيبته وكرامته. ألف كلهم حرامية. ما تطبق يوم قانون على ظالم.